نتحدى اي واحد يديروا هذا العيد وما يتشوكاش من البنه تاعو، يبان مشري من برا. وزيد نقول لكم خير من تاع برا، طايب بالزبده غير في الكوشة، محمر مجمر. واش نقول لكم؟ السلام عليكم. بوزلوف ولا برق عينو طايب غير في ال four، محمر زبدة زبدة زبدة. واش نقول لكم؟ ساهل ماهل وبنتو كي العادة لهبه الدنيا، لازم تجربوها. الحاجة الاولى حكمت في hachoir صغير، درت فيها راس تاع الثوم اللي كنت نقيتو، نرحيه مليح بهذه الطريقة ولا تدرسوه ولا ترابيوه كيما حبيتو. نزيد على هذا الثوم واحد 6 مغارف ولا 5 مغارف كبار تاع الزيت، ومعاهم نص مغرف كبيرة تاع la moutarde ونص مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا. كي العادة من عند عمور، اللي دارت لكم مسابقة كبيرة هذه الخطرة باش تربحوا plusieurs air fryer. المشاركة تكون في les animations اللي مدايرينهم au niveau national في plusieurs supérettes. نخلي لكم les informations تحت la vidéo. بالنسبة للتوابل، درت توم بودره، العكري، الكمون، درت توابل الشواء اختياريين، الملح، شوية تاع الزعتره ومغرف كبيرة تاع العسل، ونخلط كلش بهذه الطريقة غير بالمغرف، بلا ما تنساو تملحوا la marinade، لازم تملحوها مليح. هنا كيما راكم تشوفوا نروح نجيب الراس تاع الزليف اللي كنت نقيته مليح بهذه الطريقة ونقوه مليح مليح surtout لداخل. شقيت اللسان بالموس بهذه الطريقه، دهنت la marinade في الجهة الداخلية وزيد في الجهة الخارجيه، سيو توصلوها لكامل الجوانب وكل بلاصة في هذا الزليف. لداخل درت morceau تاع البصل، شوية تاع الرند، شوية تاع الزعتره، ونغلق عليها بهذه الطريقة. شوفوا اهم طريقه هي طريقه التغليف. درت في الاول زوج ورق تاع الالومنيوم، après زوج ورق تاع ال papier cuisson، نحط الراس تاع الزليف تاعي نغلقو مليح بال papier cuisson، نزيد بال papier aluminium ونزيد طبقه واحدة اخرى تاع papier aluminium بهذه الطريقة كيما شفتوا، نغلفوه مليح مليح. نحطو هنايا في سنيوه، هذيك سنيوه نعمرها بماء سخون، لازم تلحق للنص هذاك الماء. ندخلو يطيب على فرن مسخن من قبل على 170 درجه، خلوه 4 سوايع يطيب بعقل حتى وين يطيب لكم زبده. بعدها نفتح عليه، نسي نقسمو هكذا ونحطو في سنيوه فيها papier cuisson، ندهنو بشوية تاع المارغرين ولا الزبده، ندير عليه هذيك la sauce اللي تلقاها وندخلو يزيد يتحمر، وتقدموه بهذه الطريقة مع les frites مع الحار كيما حبيتو وبصحتكم.